السلام عليكم مشاهدي قناة نافذة التاريخ. في هذا المقطع سنقدم لكم بعض الحقائق التاريخية المهمة عن دولة أثيوبيا. ما مكانتها الدينية؟ وما الذي يميز هذه الدولة حضاريا؟ وما قوة وتاريخ الجيش الأثيوبي؟ تابعوا معنا حتى النهاية لتشاهدوا ماذا فعل في المعارك التي خاضها ضد مصر ونتيجتها. كل هذا وأكثر سنتابعه في هذا المقطع، لكن في البداية أود أن أشكر متابعينا الجدد الذين انضموا للاشتراك في قناتنا، وندعوكم أنتم أيضا للاشتراك في القناة لمتابعة المزيد من المقاطع بشكل مباشر إن شاء الله. عاصمة أثيوبيا هي أديس أبابا، وتعني زهرة جديدة، وقد تم تأسيسها في عام 1886 على يد الإمبراطور منليك الثاني. إثيوبيا هي ثاني أكبر دولة في القارة الأفريقية بعد نيجيريا من حيث عدد السكان الذي يبلغ 103 ملايين نسمة. تقع المساحة الأكبر من إثيوبيا في منطقة القرن الأفريقي، والقرن الأفريقي يقع في شرق القارة الأفريقية، حيث تقع على حدود كل من جنوب السودان والسودان، وهما من الدول التي تحدها من الغرب. أما في الجهة الشمالية لأثيوبيا فهناك إريتريا وجيبوتي، في الوقت الذي تقع فيه الصومال إلى الشرق منها. أما من الجهة الجنوبية فتحدها كينيا. في الفترة بين عامي 1855 و 1868 حكم أثيوبيا الإمبراطور توادورس الثاني، والذي وضع حجر الأساس للدولة الإثيوبية الحديثة. أثيوبيا هي أول الدول الأفريقية التي تنال استقلالها من النظام الإيطالي الفاشي في الفترة منذ عامي 1935 حتى عام 1941، وقد استمر 6 سنوات فقط. لذلك كانت إثيوبيا رمزاً لاستقلال الدول الأفريقية، فقد تمكنت قوات المقاومة الإثيوبية من مقاومة هذا الاستعمار الغاشم بكل قوة. كانت أثيوبيا من الدول المؤسسة للأمم المتحدة. أثيوبيا كان لها أحد أقدم الأنظمة الملكية في القارة الأفريقية، وقد انتهى على أيدي انقلاب عسكري عام 1974. شهدت أثيوبيا صراعات وحروبا حدودية عديدة مع إريتريا، منها ما وقع عام 1962 حيث سيطر هيلا سيلاسي على إريتريا وضمها إلى إثيوبيا. ثم بين عامي 1999 و2000 اندلعت حرب حدودية بين إثيوبيا وإريتريا. في عام 2018 أنهى رئيس الوزراء الحالي أبي أحمد الحرب مع الجانب الإريتري. عانت أثيوبيا من العديد من موجات القحط والمجاعات، ومنها التي حدثت بين عامي 1984 و 1985، وهي أسوأ مجاعة وقحط وقع في البلاد، وقد أرسلت العديد من الدول معونات غذائية إلى أثيوبيا. أول اكتشاف لإنسان قديم على سطح كوكب الأرض كان في أثيوبيا عام 1963، فقد اكتشف العالم الهولندي جيرارد ديكر أدوات حجرية أشولينية يعود وجودها إلى ملايين السنين في كيلا. أما أقدم مخلوق إنساني مكتشف في إثيوبيا فهو أرديبيتيكوس راميدوس، الذي يبلغ عمره 4.2 ملايين سنة، اكتشفه تيم دي وايت عام 1994. أما المخلوق الأكثر شهرة فهو لوسي، الذي اكتشفه دونالد جوهانسون، وتم العثور عليه في وادي عواش بمنطقة عفار الإثيوبية عام 1974، ويقدر أن لوسي عاش منذ 3.2 ملايين سنة. هناك العديد من اللغات واللهجات الرسمية المستخدمة في أثيوبيا، إلا أن أشهر اللغات الرسمية هي الأمهرية والصومالية والتغرينية والعفارية. بالنسبة إلى العمارة والفن الإثيوبي، فأثيوبيا تمتلك العديد من الأبنية التاريخية الحضارية التي تمتاز بالطراز المعماري الأكسومي المتأثر بنظيره في اليمن القديم، ويظهر ذلك على جدران وتصميمات الأبنية الدينية كالكنائس المسيحية
ككنائس لاليبا التي بنيت في عصر تال مطلع القرن العاشر، وأكبرها كنيسة مخلص العالم وكنيسة القديس جورج المنحوتة على شكل صليب. وكذلك يظهر في بعض الكنائس كما في كنيسة مريم في دبر صهيون زخارف هندسية ونباتية على النمط المألوف في العمارة الإسلامية، وتحلى المخطوطات برسوم دينية الطابع. أما الطراز المعماري الإسلامي فما زالت منه بقية في هرر حتى اليوم، فإن هذه المدينة بسورها ذي البوابات السبع المزينة بالآيات القرآنية وكتابات بالتركية العثمانية ومساجدها الأربعة وأسواقها وبيوتها لا تختلف كثيرا عن مدن اليمن. المكانة الدينية لأثيوبيا. في القرن الرابع الميلادي دخلت الديانة المسيحية القبطية من مصر، ثم أصبح لإثيوبيا مكانة دينية حضارية في المسيحية، إذ إنها تعد موطناً للكنيسة الأرثوذكسية الأثيوبية، وهي إحدى أقدم الكنائس على الإطلاق، وسادت منذ ذلك الحين الديانة المسيحية أرجاء أثيوبيا كلها. كانت أثيوبيا تعرف قديماً باسم الحبشة، وكان يطلق على ملوك الحبشة حينها لقب النجاشي. وقد هاجر صحابة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم إلى الحبشة بأمر من رسول الله عام 615 للميلاد، هربا من أذى وتعذيب كفار قريش لهم. وكان يحكمها النجاشي الملك العادل المسمى أصحمة بن أبجر، وقد أحسن هذا الملك استقبال ومعاملة الصحابة من المسلمين، وهو كما وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه ملك لا يظلم عنده أحد. وقد عاش المسلمون فترة تحت حكمه، وهناك معالم مندثرة تركها المسلمون هناك. أرض الحبشة هي الموطن الأصلي للصحابي الجليل بلال بن رباح رضي الله عنه، وهو مؤذن رسول الله. ظل التجار والمهاجرون المسلمون يتنقلون عبر البحر الأحمر إلى مناطق مختلفة من أرجاء إثيوبيا في مراحل زمنية متفرقة، حتى انتشر الإسلام على أيديهم سلما في المناطق الساحلية إلى المناطق الداخلية. ظل الصراع بين السلطة المسيحية والسكان المسلمين مستمرا لفترة، حتى انتشرت حملات التنصير، وأعلن ثيودور الثاني أن كلمتي إثيوبيا والمسيحية ينبغي أن تصبحا مترادفتين. كما عقد خلفه يوحنا الرابع مجلسا كنسيا عام 1878 قرر إعطاء المسلمين 3 سنوات والوثنيين 5 ليظهروا تنصرهم علانية، وألزم المسلمين ببناء الكنائس في مناطق سكنهم. الجيش الإثيوبي. قوة الدفاع الوطنية الأثيوبية هي القوات الرسمية التي تحمي أثيوبيا رسمياً. يبلغ تعداد هذه القوات حوالي 182 ألف جندي، وتتكون القوات الإثيوبية من القوات البرية الإثيوبية والقوات الجوية الإثيوبية، ولم يعد لدى إثيوبيا قوات بحرية بعد انفصال إريتريا عنها. الحروب التي شاركت بها هذه القوات هي الحرب الكورية وحرب الاستقلال الإريترية وحرب أوغادين. ويحتل الجيش المرتبة 47 عالمياً من بين 137 دولة في تصنيف أقوى الجيوش في العالم لعام 2019. صراعها التاريخي مع مصر. تذكر المراجع التاريخية أن أثيوبيا خاضت حربين ضد مصر، وهما معركة غوندت عام 1875 وغورا عام 1876، وكان الفوز فيهما حليفاً للجانب الأثيوبي. معركة غوندت عام 1875. في ديسمبر عام 1874 توجهت قوة مصرية قوامها 1100 جندي من ميناء كسلا تحت قيادة الضابط السويسري مونزنغر، واحتلت كيلين. ولكن مع احتجاجات إثيوبيا انسحب الجيش، غير أنه خلف حامية وراءه لحماية بعثة كاثوليكية، رغم وجود تلك البعثة في المنطقة لأكثر من 40 عاما دون حماية. وخلال شهر أكتوبر عام 1875 احتلت قوة مصرية بقيادة الكولونيل الدنماركي سورين آريندوب منطقة غندا، وأرسل مبعوثا إلى ملك إثيوبيا يوحنا السادس يطالبه بترسيم الحدود. وقد اعتبر الملك الإثيوبي الرسالة بمثابة تهديد فسجن الرسول. وفي 23 من أكتوبر أعلن ملك إثيوبيا الحرب على مصر.
جاء ذلك في وقت وردت فيه الأنباء للجانب الإثيوبي بأن المصريين يعززون قواتهم داخل الأراضي الإثيوبية بنحو 2000 جندي قدموا بقيادة منزنغر باشا من كسرى، فنصب لها الإثيوبيون كمينا بالقرب منهم حتى لقي منزنغر وكل القوة التي كان يقودها تقريبا حتفهم على يد قبائل الدناكل عام 1875 في شهر نوفمبر. وفي 14 من نوفمبر هوجمت قوات الكولونيل أريندوب في غوندت، وكانت القوات المصرية تتكون من 2500 جندي بقيادة ضباط أوروبيين وأمريكيين، وقد فوجئوا باستخدام القوات الإثيوبية للبنادق، وقد لقي أريندوب حتفه في هذه المعركة، وكان ذلك مصير ضباطه أيضا، منهم أراكيل نوبار ابن شقيق رئيس وزراء مصر حينها نوبار باشا. وبحلول 16 من نوفمبر كانت المعركة قد انتهت ولم ينج منها سوى عدد قليل. معركة غورا عام 1876. بعد هزيمة غوندت جرد الجيش المصري حملة كبيرة قوامها 20,000 جندي على إثيوبيا عام 1876 بقيادة محمد راتب باشا والجنرال الأمريكي ويليام لورينغ، حيث تقدم المصريون إلى غورا وأقاموا حامية هناك. في 5 و6 من نوفمبر شن الجيش الإثيوبي وكان قوامه 200,000 جندي هجوما على القوات المصرية، وكانت القوات الإثيوبية المهاجمة مسلحة بالبنادق ومدفع واحد، وكان راتب باشا يريد المبادرة بمهاجمة الإثيوبيين، إلا أن الجنرال لورينغ فضل التحصن في المعسكر الذي كان محاطا بتلال اعتلتها القوات الإثيوبية التي فتحت نيرانها على من في المعسكر المصري. وقد حاول أحد قادة الجيش المصري وهو إسماعيل باشا كامل إعادة تجميع الجيش دون جدوى. وفي 8 و9 من مارس هاجمت القوات الإثيوبية غورا، وفي 10 من مارس قاد رشيد باشا وعثمان بيك نجيب هجوما مضادا ضد الإثيوبيين الذين صدوه، وأنزلوا بالقوات المهاجمة خسائر فادحة واستولوا على الكثير من المعدات. وفي 12 من مارس وصل القنصل الفرنسي في مصوع ميسيو رازاك إلى ساحة المعركة، حيث اصطحب الجرحى المصريين عائدا إلى مصوع، وما زال الإثيوبيون يحتفظون بمدفعين حصلوا عليهما من القوات المصرية حينئذ في مدينة أكسوم. كانت هذه بعضا من المعلومات التاريخية عن دولة إثيوبيا. إذا أعجبكم المقطع اضغطوا على زر الإعجاب الآن وشاركوه مع الأصدقاء، واشتركوا بقناتنا لمتابعة المزيد من المقاطع بشكل مباشر. شكرا للمشاهدة، إلى اللقاء.